أسأل بس عن الشاعر يحيى علي يحيى مع الشاعر الأستاذ علي يحيى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بين ضفاف الخليل وتحت لواء الأمير يطيب مقام ويحلو المسير. مفتتح بلادي تحطم كل الأعادي، فما من عدو غزا فاستقر. بلادي تمزق كل الأيادي، بلادي تمزق كل الأيادي، وكل الذي باع أو قد غدر. بلادي إليك صميم فؤادي، فأنت المقر وأنت السفر. القصيدة بعنوان سنبلة. يسابق حلمي إلى الأخيلة، وتحرم ردود على الأسئلة، ولكن سيفا غوى مكسلة، يطارد فجرا هوى سنبلة. فأضحت ضياء ضريحا، وأضحت سنابل أحلامنا قنبلة. يثور الثرى قد يعود النهار، وقم الدروب دما ماسلة. إذا ما السماء بكت للنماء، تؤوب خطى النضب للقاحلة. عهود مضت تحت جنح الظلام، تبيض الشموس بلا ججلة. أليف ورى همهمات الضباب، إذا هم على العيش كالسابلة. رعاع وتمضي حكاياتهم، على شاشة الوهم كالأمثلة. جبال من الضيم تأتي وتمضي، وهم في سبات ولا زلزلة. متى يضحك الفجر والسنبلة؟ وأسبق حلمي إلى الأخيلة، ويبدو الوجود رياضا تجود، ونكسر سيفا مع المكسلة، ونكسر سيفا مع المكسلة. جميل جميل.